مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لجسر الملك سلمان، والذي سيربط المملكة العربية السعودية بجمهورية مصر العربية. ولقد تم تقديم هذه الحلقة نتيجة لطلب جمهور قناة عرب شو، وذلك عبر سبر الآراء الذي تم تنزيله في الأسبوع الفارط. وكما تشاهدون أعزائي المشاهدين، هنالك مشروع حياة كريمة والذي نال على أكثر من نصف المصوتين، ثم يأتي جسر الملك سلمان كثاني أفضل المواضيع المقترحة لتقديم هذا النوع من المواضيع في هذه القناة. وتاريخيا تعود فكرة هذا المشروع إلى سنة 1988 في الدولة السعودية، خصوصا بعد إتمامها للجسر البري الذي يربطها بالمملكة البحرينية، وذلك عبر جسر الملك فهد والذي يمتد على طول 25 كيلومتر. وفي هذا الصدد رأت المملكة العربية السعودية أن ربطها بطريق برية مع الدولة المصرية سيكون له عوائد اقتصادية ضخمة، لذلك قررت التشاور مع الجانب المصري، والذي استمرت المفاوضات معه لسنوات طويلة. ولكن في حدود سنة 2007 رفض الرئيس المصري حسني مبارك هذا المشروع بعلة أنه سوف يساهم في إضرار الحركة السياحية في الدولة المصرية، خصوصا في منطقة شرم الشيخ جنوب محافظة سيناء، وذلك نظرا لأن مداخيل السياحة في تلك السنة تجاوزت 7 مليار دولار. ووجود هذه المشاريع سوف يفسد بريق المدن السياحية الموجودة في هذا المسار، وسوف تصبح مدينة شرم الشيخ مدينة مكتظة بالعربات والمسافرين وغيره، وهذا ما سينعكس سلبا على نشاط هذه المدينة. وانتظرنا إلى حدود شهر أبريل من سنة 2016 حتى نشهد اتفاق تاريخي بين الدولة المصرية والسعودية من أجل بناء هذا الجسر العظيم، واتفقوا كذلك على أن يتم وضع حجر الأساس لهذا المشروع قبل موفى سنة 2020، وهو ما لم يتم على أرض الواقع إلى حدود هذه الساعة لعدة اعتبارات. يمكن أن يكون أحدها هو بروز جائحة كورونا في السنة الفارطة وتدهور المداخيل لكلتا الدولتين، ولكن هنالك العديد من الأسباب التي تعتبر مؤثرة في عدم تحقيق هذا المشروع، سوف نحللها في هذه الحلقة بطريقة مفصلة أكثر. ومن أبرز المعطيات والأرقام الصادمة لهذا المشروع أنه سيكون الجسر الوحيد لربط قارة إفريقيا بقارة آسيا في حال تم بناؤه، بالإضافة إلى أن تكلفته تتراوح بين 4 أو 5 مليار دولار، يعني حسب المسارات المعتمدة لهذا المشروع ومواده وطريقة بنائه. بالإضافة إلى أن تمويله سيكون من المملكة العربية السعودية، وسيتراوح طول هذا الجسر المعلق بين 7 كيلومترات وحتى يمكن أن يصل إلى 10 كيلومترات، وذلك حسب الحاجات الهندسية لبناء هذا الجسر. كذلك من المخطط أن تتراوح مدة تنفيذ هذا الجسر من 5 سنوات إلى 8 سنوات، وسيكون هذا الجسر فيه طريق سيارة بالإضافة إلى سكة حديد يمكن أن تحمل قطارات للمسافرين أو قطارات للبضائع، مع إمكانية أن تتدعم مكانة هذا الجسر عبر ممر آخر للطاقة. يعني هنالك إمكانية أن يكون هنالك أسلاك لنقل الكهرباء من الدولة المصرية وأنابيب لنقل المواد الطاقية من السعودية إلى مصر حتى يتم تصديرها إلى الخارج، خصوصا وأن الدولة المصرية تتأهب لتكون مركزا إقليميا لتصدير الطاقة، وشرحنا ذلك في حلقة سابقة يمكنكم الذهاب إليها، سوف تجدونها في صندوق الوصف. وهذا يقودنا للتساؤل: ما هي الجدوى الاقتصادية والسياسية والعسكرية لكلتا الدولتين؟ بالإضافة إلى ما هي الصعوبات التي تحول دون تنفيذ هذا المشروع؟
وما هي الطرق المتوفرة الآن في يد الدولتين لتنفيذ هذا المشروع، وما هي الصيغ الممكنة له. كل هذا وأكثر سوف نشرحه بعد هذا الانترو. وننطلق بشرح الجدوى الاقتصادية لهذا المشروع. ويكفي أن نذكر أن السعودية هي أكبر دولة في العالم العربي من حيث الناتج الداخلي الخام، تليها الدولة المصرية والتي تعتبر ثاني أكبر قوة اقتصادية في العالم العربي. وبالتالي نحن نتكلم في دولتين يمثل اقتصادهم مجتمعين حوالي $1 تريليون، وهذا رقم ضخم للغاية. ووجود مثل هذا الجسر سوف ينمي العلاقات التجارية والتبادلات التجارية بين الدولتين. ومن المقرر حسب بعض علماء والاقتصاديين أن تتجاوز قيمة التجارة من هذا الجسر $200 مليار سنويا. بالإضافة إلى هذا سوف يساهم هذا الجسر في تنمية حركة السياحة ونموها بين البلدين، خصوصا وأن في طرف السعودي يتم الآن بناء أكبر مدينة سياحية في الدولة السعودية، وهي مدينة نيوم، والتي ذكرتها في حلقة فارطة، والتي تقدر تكلفة إنشائها بحوالي $0.5 تريليون لتكون أغلى مدينة عربية من حيث الإنشاء. بالإضافة إلى هذا يوجد في الشطر المصري مدينة شرم الشيخ، وهي مدينة موجودة الآن، وهي من أكبر المدن الجاذبة للسياح في عالمنا العربي. ووجود هذا الجسر سوف يساهم في تنقل أسرع وأسهل للسياح بين البلدين، خصوصا وأن توقيت السفر من الضفة المصرية إلى الضفة السعودية لا يتجاوز 20 دقيقة. كما أنه من أبرز الفوائد الاقتصادية الأخرى أنه سيتم تخفيض تكاليف العمرة أو الحج لحوالي الثلث إذا تم التنقل بريا عبر هذا الجسر بدل الذهاب بالطائرة، وبالتالي هذا سوف يساهم في تدفق أعداد أكبر من الحجيج للمملكة العربية السعودية، خصوصا من الدولة المصرية. بالإضافة إلى كل ما سبق ذكره سيقدم هذا المشروع حلولا جذرية لعالمنا العربي، وسيكون له فائدة مهمة في مجال الجيوبوليتيك، خصوصا وأنه لا يوجد أي منفذ بري حاليا يربط المشرق العربي وهو الشرق الأوسط بالمغرب العربي وهو شمال أفريقيا إلا إذا مررنا عبر أراضي الفلسطينية التاريخية. وفي ظل وجود الكيان الصهيوني وسيطرته على هذه الأراضي هنالك تقريبا تقسيم لشطري العالم العربي، وهذا يحول حركة السفر وحركة التجارة وحركة التنقل بين المشرق العربي والمغرب العربي. وسيمثل هذا المشروع ضربة قاضية لطموحات الكيان الصهيوني من أجل التطبيع مع باقي الدول الخليجية، وعلى رأسهم المملكة العربية السعودية، وكان يعول في ذلك على موقعه الاستراتيجي والملف الاقتصادي، لأن الدول العربية يجب أن يكون لها ممرات برية تربطها، وهذا الموقع الجغرافي الحساس ساهم في تعطيل الاندماج والتكامل الاقتصادي بين الدول العربية. وفي حال تم بناء هذا الجسر سوف يساهم في تكامل أكثر لشطري العالم العربي، وحتى تكامل أكبر بين القارة الإفريقية والقارة الآسيوية، وسينتج عن هذا استقلال أكثر في اتخاذ القرارات الاقتصادية، وبالتالي حرية أكثر في اتخاذ القرارات السيادية والسياسية داخل دول العالم العربي وخارجه. كما لا يخفي عديد الخبراء العسكريين آراءهم حول هذا الجسر، والذي يعتبر صمام أمان للدول في الخليج وفي الدولة المصرية، نظرا لأن أي اعتداء لا قدر الله على هذه الدول سيكون تحريك القوات البرية
في سرعة قياسية، وإذا لم يكن موجود هذا الجسر فسوف يكون هنالك انتقال عبر البحر، وسوف يكون هنالك إنزال وما إلى ذلك، وهذا سوف يأخذ وقتا أكبر، وبالتالي سوف يكون له تداعيات عسكرية سلبية. وبطبيعة الحال كل دقيقة وكل ثانية في أي حرب لديها أهمية بالغة، وبالتالي لهذا الجسر أهمية عسكرية إلى جانب أهميته الاستراتيجية والاقتصادية، خصوصا وأن الدولة المصرية والسعودية موقعة على اتفاقية الدفاع العربي المشتركة، بالإضافة إلى العديد من الاتفاقيات العربية الأخرى في المجال الاقتصادي وغيرها. ونمر الآن للإجابة على أهم أسئلة هذه الحلقة، وهو ما هي الصعوبات التي اعترت بناء هذا البناء، ولماذا لم يتم بناء هذا الجسر أو النفق إلى يومنا هذا؟ ومن أبرز العوامل هي المخاطر البيئية التي ستنجم عن بناء مثل هذه المشاريع، أبرزها التلوث الذي سيحدث من إلقاء الفضلات من المسافرين في البحر، بالإضافة إلى تهديم الشعاب المرجانية والتي احتاجت حتى تنمو بهذا الشكل لمئات السنين، وبالتالي وضع أساسات ودعامات هذا الجسر أو النفق أو ما إلى ذلك سوف يكون له تداعيات سلبية جمة. بالإضافة إلى كل هذا، الاتفاقية المصرية الصهيونية التي تضمن حرية الملاحة للسفن الصهيونية في البحر الأحمر، والتي تخرج من ميناء إيلات الصهيوني في خليج العقبة وستمر بالضرورة عبر هذا الجسر. لذلك دائما أرشح في هذا المشروع أن يتم بناء نفق تحت البحر حتى لا يحدث هذا المشروع مشاكل وحروب مستقبلية. وكلنا يعرف أن الحرب مع الكيان الصهيوني يعني الحرب مع الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا وبريطانيا والدول العالم المتقدم جميعا. وبالإضافة إلى هذا نذكر أهم مشكل لعدم قيام هذا المشروع، وهو استحالة قيامه من الناحية الهندسية، لأن هذا المشروع خارج حدود المعرفة الهندسية إلى حدود تصوير هذه الحلقة، وذلك لعدة اعتبارات سوف أقدمها الآن. فالمسافة بين جزيرة تيران وسيناء حوالي 5.7 كيلومتر، وأطول مسافة بين دعامتين لجسر معلق في العالم حوالي 1991 مترا، يعني لم يصل حتى إلى 2 كيلومتر. وهذا الجسر هو الجسر الياباني أكاشي كاياكو، ويمكنكم التأكد من هذه المعلومات عبر الويكيبيديا. ونحن الآن نريد أن نبني جسر ضخم بمسافة تتجاوز 5 كيلومترات، وهذا يعتبر رقما تعجيزيا بالمقاييس الهندسية. وفي حال حتى أردنا أن نقسم هذه المسافة إلى نصفين ونضع دعامات في منتصف الطريق، يعني حوالي المسافة ستكون قرابة 3 كيلومترات، يبقى هذا الرقم رقما غير متوفر في الإمكانيات الهندسية الحالية، خصوصا وأنه لا يوجد أي نوع من الحديد يمكنه أن يتحمل دعامات لحمل هذه المسافة. بالإضافة إلى أن المياه في مسار هذا الجسر يتجاوز عمقها في بعض المناطق 100 متر، وبالتالي حفر دعامات لهذا الجسر سيحتاج حفر عشرات الأمتار تحت سطح البحر. بالإضافة إلى أن مستوى سطح البحر كما ذكرت يتجاوز 100 متر، بالإضافة إلى أن الجسر يجب أن يكون مرتفعا عن سطح البحر بأكثر من 75 متر حتى يمر من تحته البواخر وما إلى ذلك. ولا ننسى كذلك أعمدة الجسر والتي سترتفع إلى عشرات الأمتار فوق طريق الجسر وليس فقط فوق سطح البحر. يعني عزيزي المشاهد يجب أن نراعي المسافة تحت سطح البحر والمسافة في البحر نفسه والمسافة فوق سطح البحر، وهذا قد يؤدي إلى إمكانية أن يتجاوز طول العمود الواحد لهذا الجسر 400 متر، وهذا الرقم لا يوجد في أي جسر معلق في العالم. لذلك يوجد العديد من الآراء التي تخلت عن فكرة إنشاء جسر معلق في هذه المنطقة
الجغرافية. وكان من المقرر أن يكون هذا المخطط الذي ذكرته في المقدمة والذي يقر أن الجسر سينطلق من منطقة تبوك في السعودية مرورا بجزيرة صنافير ثم تيران ثم ينتهي في سيناء المصرية، ولكن المنطقة التي تكون من سيناء إلى تيران هي التي فيها المشكل الهندسي الكبير. لذلك رأى العديد من المهندسين أنه عندما نستبدله بنفق تحت سطح الماء سيكون هذا جيدا، وهذا سيكون ممكنا بالتقنيات الحالية، وسيكون هذا المشروع واقعي في السنوات القليلة القادمة. بالإضافة إلى هذا المقترح يوجد مقترح آخر لهذا المشروع، وهو ينطلق من مدينة أو منطقة تبوك في السعودية ولا يمر عبر صنافير، بل يمر إلى تيران مباشرة ثم إلى شبه جزيرة سيناء في مصر. وهذا بطبيعة الحال يعتبر أقصر من حيث المسافة، ولكن يمكن أن يكون أعقد أكثر في مجال بنائه. ونمر الآن للإجابة عن المشككين في قيام هذا المشروع من أصله، والذين حتى إذا قلت لهم أن هذا المشروع يمكن أن يتحقق في حال تم بناؤه في مستوى نفق كما كنت أشرح سابقا، سوف يقدمون لك حججا ويقولون أنه غير ممكن. سوف أقدم الآن مشروعا في الدولة اليابانية مماثل تقريبا لهذا المشروع، بل حتى أن طول هذا المشروع والنفق يتجاوز 53 كيلومتر، وهذا رقم ضخم، ونحن نتكلم هنا عن نفق لا يتجاوز حتى 6 كيلومترات، وبنفس العمق ونفس المقومات الجغرافية من حيث الخصائص لهذا النفق. وهذا النفق هو سايكان، وهو نفق بحري للسكك الحديدية، ويربط بين جزيرتي هونشو وهوكايدو في القطر الياباني. وعمق هذا النفق في أقصى نقطة فيه حوالي 240 كيلومتر، وأقصى عمق للبحر الذي تم بناء النفق تحت رماله حوالي 140 متر. وفي المقابل تصل أعمق نقطة في مسار جسر الملك سلمان حوالي 143 متر، يعني 140 متر في اليابان و143 متر في البحر الأحمر، ليست بالرقم الضخم في مجال حفر الأنفاق في العالم، ولكنها تبقى من أهم المشاريع في مجال البنية التحتية في العالم. وحتى إذا فرضنا أنه لا يمكن أن يتم بناء هذا الجسر أو هذا النفق أو هذا النفق الجسر، يمكن أن نلتجئ إلى حلول بديلة مثل تنشيط الحلول البحرية، يعني إقامة مرافق ضخمة وتدعيمها بسفن نقل وشحن حتى تنشط المبادلات التجارية بين الدولتين وتنمي الروابط الأخوية بين السعوديين والمصريين، وتسهل تنقل الحجيج والمسافرين والعديد من المسائل الاقتصادية والاستراتيجية الأخرى بين الشعبين. وهذا سوف يساهم في تنمية شاملة وكاملة ومتكاملة للشعب المصري والشعب السعودي. وأنا كمقدم برنامج تونسي لا أحب إلا الخير لهذين الشعبين وكل دول العالم العربي. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومات. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في قناة عرب شو والانضمام إلى أسرتنا، وموعدنا كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.